السلام عليكم حباباتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ متتبعين قناة ام رانيا للتسمين، غبرت عليكم بزاف بزاف، وكنتمنى ان الرجوع ديالي يكون موفق ان شاء الله. المهم غبرت لي ظروف، عندي مشكل في القناة، واليوم ان شاء الله نتمنى انه يتصلح بفضلكم وبفضل المشاهدات ديالكم واللايكات ديالكم. اليوم جبت لكم واحد ماء الورد اللي هو مقطر طبيعي جميل ورائع ومفيد بزاف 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 ديال الحوايج. ها نتوما غادي تشوفوا هنايا كيحتوي هاد ماء الورد على مجموعة من الفيتامينات، فيتامين ألف وفيتامين ب وفيتامين دي، التي تعمل على تقوية عضلات البشرة وإعادة الحيوية لها. كيعطي الجمال والنضارة للوجه، يعالج التهاب العين، يعني كيتستعمل حتى يعني تقطروه لعويناتكم وديروه للوجه ديالكم، تمسحوا به وجهكم وديماكيو به المكياج، وكيعمل على تفتيح البشرة ويخفف من توتر الأعصاب ويحسن عملية الهضم. يعني ممكن أنكم حتى تشربوا منه لأنه مقطر صافي، يستعمل حتى للشرب، ويعالج التهاب المثانة والمسالك البولية عن طريق شرب نقطتين مع كأس من الماء مرتين كل يوم. هانتوما غتشوفوا هاد الماء هذا. المهم هذا عبارة عن نصف لتر من الماء، كيجي في هاد القنينه بحال هكا. هانتوما ديال قلعه مكونه، غنية عن التعريف، يعني هي بلاصة الورود وهي بلاصة الورد، مستخلص من ورد يعني صافي، يعني ديال التعاونية. مهم اللي بغاة ولا اللي محتاج ليه وبغاة لهاد الاستعمالات هادو اللي ذكرت لكم يتواصل معايا. انا غادي نخلي الرقم ديال الهاتف ديالي، واللي احتاج شي حاجة مازال غنزل لكم منتجات اخرى، واللي بغى شي حاجة غادي يتواصل معايا، ومرحبا والف مرحبا.